Hey guys, happy Halloween. So عم ببدأ أول شي بال Anastasia Beverly Hills foundation stick، وعم برسم خطوط على كل وجهي بطريقة شوي messy. حتى هلا حدمجهم بال brush من Morphe بطريقة شوي messy، لأنه هيدا ال look ما بدنا اياه كتير يطلع مرتب و flawless، بدنا اياه يطلع هيك مثل messy clown. هلا عم استعمل Dermacol concealer وحطه تحت العين لخبي السواد تحت العيون، وشوي غطي كم حبة طالع لي حب شباب. حأدمجهم next بال beauty blender كمان بطريقة messy، وبعدين رح ثبتهم بال Laura Mercier translucent powder بس لحتى يضلوا matte وما كتير ملمعين، مشان ننتقل بقى لل eye makeup for the clown. Now عم باخد NYX مثل glitter glue وعم برسم مثل triangle كتير رفيع تحت العين محل ما ببلش بوبو العين، وعم بنزل فيه نزول لتحت خط بس لحتى اقدر احط ال glue هونيك مثل بشكل العيون تبعون ال clown. عم بعمله على الجهتين. وهلا انتقلت ل glitter من NYX كمان لونه احمر، وعم بحطه كل محل ما حطيت هيدا ال glitter glue بس تثبيت، بس لحتى يطلع فيه لمعة ويطلع كتير original ال look. هلا عم باخد من MAC glitter لونه ذهبي، بس عم بحطه فوقه بهيك محلات بديل مع شوي ذهبي، بس ليعطي هيك extra golden color ويطلع شوي هيك different. ما بعرف يعني، بس عم بلعب بالميك اب صراحة، ما كتير كنت عارفة شو بدي اعمل، بس كنت عم بعمله هيك قدام الكاميرا. So فيكم تحطوا كيف ما بدكم، ما في طريقة معينة انكم تحطوها، وما كتير عم بحطه بطريقة perfect triangle، بالعكس عم بعمله شوي messy بزوايا، احطه اكتر من زوايا وهيك، بس لحتى يطلع مثل كأنه clown بكيان glitter. عرفتوا كيف؟ وهلا عم بحط ال glitter glue فوق حاجبي من فوق كمان بشكل triangle، نفس الاتجاه لفوق بس، وكرمال حتى احط عليه هلا ال glitter، بس عم استعمل الذهبي first. بنفس الطريقة عم باخد الذهبي وحطه دق كمان فوق ال glue بس لحتى يعطي effet حلو. وحبيت ركز الأحمر من تحت والذهبي أكتر فوق لحتى يعطي effet إنه نازل الذهبي وعم ينزل لتحت slowly. وحتى غطيت حواجبي بهيدا ال glitter، بس مثل ما انكم شايفين ال glitter ما كتير بيثبت على الحواجب، فبعد شوي رح انتقل بشي تاني لحتى اغطي الحواجب. حاخد هيدا ال NYX glitter، في كتير NYX product بهال videos. حاخد هيدا ال NYX glitter وحطه فوق الحاجب دغري بس لحتى غطيهم واعملهم شوي هيك golden gold بطريقة حلوة. وهلا عم باخد eyeshadow من Makeup Geek لونه شوي ذهبي بس ك base، وعم بحطه على كل جفن المتحرك من الحاجب ونزول، يعني بكل مطرح العين، بس لحتى اقدر بعدين احط ال glitter من MAC فوق. هلا بشوفوا، شفتوا؟ هلا عم باخد ال glitter من MAC وحط عليه Fix Plus لحتى يثبت منيح، وعم بحطه كل مطرح ما حطيت ال eyeshadow. هلا عم باخد ماسكارا من Maybelline يمكن ولا L'Oréal يمكن، وعم بحطها على كل رموشي بس لحتى يكون في عنا شوية رموش. هلا for the lips عم باخد Anastasia Beverly Hills liquid lipstick، نسيت اسمها بس لونها هيك dark، والله نسيت اسمها، بكتب لكم اياها بال description bar، لحتى ارسم ال outline تبع تم ال clown. ومثل ما انكم شايفين طلعت لبرا خطوط برا تمي، وعم برجع انزل فيهم نزول لتحت لعند شفافي من تحت. وصراحة عم برسمها بطريقة كتير انه ما كتير perfect، انه في مطارح منو even من الجهتين، بس لحتى يطلع هيك clown شوي بفزع وما كتير perfect و flawless. وبدكم تاخدوا وقتكم كتير انتو عم ترسموا التم، لأنه كتير صعب انكم ترسموا ال lines يكونوا مثل بعض من الجهتين. بعدين انتقلت ل paint liquid lipstick من اناستازيا بيفرلي هيلز لونها blue، بس لحتى اعبي الفراغ وارجع ادمجها شوي على اللون اللي حطيته اول شي، بس لحتى نعطي هيك شوية color، لانه حسيت اللون كان كتير باهت. بميك اب ريموفر وايبس عم نظف الطرف بس لحتى يطلع شوي مرتب ويطلع حلو. بعدين رح ادمج الطرف ب beauty blender بال foundation الاناستازيا بيفرلي هيلز لارجع احطه محل ما راح بالميك اب ريموفر. Next رح اخد ال glitter الاحمر وحطه بنص التم بس لحتى نعطي هيك شوية لمعة على التم كمان، بيعطي effect كتير حلو مثل ما نكون شايفين، بخلي التم يلمع ويطلع كتير حلو. هلا عم باخد highlighter حطه على كراسي الخدود بس لحتى كمان الوجه يلمع شوي وما يكون كتير matte. بعدين رح اخد هيدا ال NYX red eyeliner بس لحتى ارسم outline المنخار، وبدي اياه يكون هيك شوي مدور وغريب، ما بدي اياه perfect دويرة يعني هيك وكلها معباية، بالعكس عم برسم هيك خطوط half circles بمطارح بس لحتى نعطي effect حلو. وراح اعبيهم شوي بالابيض كرمال هلا اللون اللي بدي احطه فوقه يصغر منيح. وهلا عم باخد eyeshadow لونه هيك شوي purplish red لحتى احطه من فوق واظهر لون المنخار. Next I'm gonna pop on some lenses and بيكون خلص ال look. بتمنى يكون عجبكم هذا ال Halloween look ويكون لقيتوه حلو. حبيت اعمل شي شوي scary، ما كتير glamorous scary. I hope you guys liked it و happy Halloween و enjoy. وإذا رجعتوا عملتوا هيدا ال look please tag me لحتى اقدر اشوفن. Love you. Mwah.